السلام عليكم الاخوان، بونسوار اتوس. دونك مرحبا بكم توجور مع جروب اون لي كينتي. اليوم الفيديو شويه غيوصلكم معطل باسكو ما كانش عندي الوقت ليه، وغدا راه غيجريو حتى الربعة. دونك حتى اللي ما شافوش بالليل يقدر يلقاه بالنهار ويشوفو. ليسونسيال الفيديو خصو يوصلكم. دونك قبل ما نبداو الكينتي ديالنا اللي فيها الطياير غدا في الباري فانسن مع الربعة في رينيون ان كورس 90 ألف ديال الأورو. دونك سامدي لو 27 مارس 2021. قبل ما نبداو هاد الكينتي ندويو على ديال اليوم. دونك ديال اليوم عطيناكم كلشي التخت ديال العودان. دونك في لاكوتي فافوري عطيناكم 9 جوج راجات كتجي ملي ديال 100 فوا معاهم داك 5 ان با ديفيري يربح ولا ما كاينش. قلت لكم دونك راه ما كاينش كاع. اللي يعرف يلعب راه سد ديك 9 بعدا سطاباهي في الجيملي. دونك عطيناكم في اتونسيون 12 و 10 اللي كانوا طواكر والتقبه ديال الكينتي. اللي رجع الفيديو مزيان راه عطينا لكم هذاك اللي كان رونطري لو نيميرو 13 وقيلا كنظن، ولا الكنز عفوا، لا 13 هو اللي كان رونطري. كنت قتلتو لكم مالغري قتلتو لا غدا صباح مع لي غران فافوري. دونك خفت منه بقيت كنفحصو مزيان لقيتو عاود صحيح خصو يتلعب مالغري رونطري. مي ما قلتهاش لكم انا كان ما لقيت كيفاش ندير لها في الفيديو. كان داز الفيديو يعني استسمح. حنا جبنا البونيسات بحق البونيسات دو 3 و دو 4 وصافي هادشي اللي كاين. ما جمعناش 10 مع 12. Donc, on commence notre quintet de demain avec le numéro 1, Cicero Noah. Donc, l'entraîneur Dainsen, le driver, les bourgeois, déféré des 4, premier, deuxième, quatrième et sixième في لا ميزيك نتاعو. دونك هاد العود 2200 متر كاين جا لو كروز لاروس باري فانسان 2100 متر. دونك 2850 حتى هي ما عندوش فيها مشكل. كيبقى عود معروف غدا وغادي ناخدو لكم ك توكار. دونك لو نيميرو 1 c'est un tocard pour moi. Et on continue avec le numéro 2, c'est فيوليتو جيت. دونك هاد العود راه معروف بزاف، مال دو سيتون، لونترينور بيار. دونك ديستونسي بروميي تروازيام دوزيام عندو في لا ميزيك نتاعو. دونك بالنسبه ليا غدا هاد العود راه مزيان ومخير في 2100 2850 حتى هي عنده حقه فيها. دونك كيبقى رابح جيريموم اللي هو من ابطال العالم ديال المونطي. بالنسبه لي هاد العود هذا اوتسايدر غدا. دونك لو نيميرو 2 سي ان اوتسايدر بور مو. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 3 سي جيريموم 8 عود ديال المونطي 5 4 6. دونك بالنسبه لي غدا حسب مزايا وخصائص ديالهم 2800 متر ديجا داير 5 مع فيوليتو جيت وربعتو. دونك اتونسيون تما اتونسيون لو نيميرو 3 جيريموم في اتونسيون. Et on continue avec le numéro 4, c'est Fakir Deloro. Donc l'entraîneur Charuel, le driver Le Cano, mal de 6 ans, déféré des 4. ديما كي ديستونسي معاهم ما عرفتش شنو طرا عليه، مي راه عاود كان صحيح وباقي صحيح، ما يمكنش تقتلو في خطره. وغناخدو لكم في اتونسيون. Donc le numéro 4 attention. Et on continue avec le numéro 7, c'est Express Jet. Donc l'entraîneur Mal Movit, le driver Gop, mal de 7 ans, déféré des 4. مشى معاهم ديما كياكل العصا. دونك غيكون كأول عود غنستغنى عليه وغندوز نشوف لو نيميرو 6 دي 3 كاستل. دونك لا فامي كاستل راه معروفة. لونترينور دير سوا لو درايفر دافيد تومان ديفيري دي 4 7 3 0 0 في لا ميزيك نتاعو. دونك عاود ديال لوطو ستار كيما كتشوفو
غدا تا هو غادي نقدر ندوزو ونشوف لو نيميرو 7 كولونيل. دونك l'entraîneur Jean-Michel Bazir, le driver Jean-Michel Bazir, déféré des 4, 6e, distancé et premier. Donc كي بازار كيربح فيه اكسبريس جيت سيسيرون هو خاسر مع هاد البلو ديغير ملي غدا راه دا يوجن. دونك غادي ناخدو ليكم كفافوري. Le numéro 7 c'est un favori pour moi. Et on continue avec le numéro 8, c'est Dreamberger, l'entraîneur Nicolas Bazir, le driver Jean-Michel Bazir, il n'est pas déféré. Donc كيبقى خاسر مع فيوليتو ورباتو ديابل تا هو كيضربو. دونك غدا بالنسبة لي هاد العودة هذا غندوزو كيبقى تا هو ديال لوطوستار. Et on continue avec le numéro 9, c'est Sebelo Roman, l'entraîneur des ponts, déféré des postérieurs, le driver Anthony Barrière, premier, deuxième, cinquième, troisième في لا ميزيك نتاعو. دونك كيدير لوطوستار وكيدير تا 2850 متر. لاصق فيه الدريمر خاسر مع جيريموم و ديابل دي شي حاجه خسرت مع الدريمر. دونك هاد 9 بالنسبه ليا راه فحالو فحال 8 ما بقيتش قاتلو وغنرجعلو غنحطو كا اوتسايدر هو 9. دونك 8-9 اوتسايدر فور موا. كورسه راه واعره كما كتشوفوا عودان ملاح. Et on continue avec le numéro 10, c'est Diable de Vauvert, déféré des 4, mal de 8 ans, l'entraîneur Le Beller, le driver Guilormini, deuxième, premier في لا ميزيك نتاعو. داير معاهم هاد الكرون بري ديال جروب 400,000 الأورو في 4150 متر وجا مع الموني فيكين. دونك 2875 متر عطا قتلة ليهم. بالنسبة لي غدا كيبقى كفافوري وغادي نحطو لكم كغران فافوري لو نيميرو 10. Et on continue avec le وعاود ديال لاباز هاد 10 غدا ان شاء الله من عندي. Et on continue avec le numéro 11, c'est Eredin. Donc l'entraîneur c'est Garato, le driver Motier, 7e, 5e, 6e, 7e et 5e في لا ميزيك نتاعو. كيبقى ضربو سيسيرون هو في 2200 متر، اكسبريس جيت في 2700، فيوليتو جيت سيبيلو في لوتوستار. دونك بالنسبه ليا كيبقى بعيد على لاريفي، انا كنلعب لا لوجيك تجي ما تجيش ماشي مشكل. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 12 سي بيلوكا دي بوسكيل. Donc l'entraîneur Herel, le driver Mathieu Abrevard, déféré de 4 femelles de 10 ans, 7e في المونتي 0 في المونتي et 5e في l'athlé. Donc صاحب داوتو دريمر في 2150 متر في المونتي راه غلبو. دونك كيبقى تا هو بالنسبه لي عاود بعيد على لاريفي. Et on continue avec le numéro 13, c'est Money Weekend, l'entraîneur Vercruz, le même entraîneur, le même driver. Troisième, premier distancé, troisième في لا ميزيك نتاعو. دونك عاود كيبقى جاي لاصق في الديابل، ضارب تشيكا في 2700. فاكير دي لوريا مديستونسي معاه تشيكا 2850 ضاربها. دونك موني فيكين فافوري غدا جاي يتضارب مع العشرة، واخا يعطيوه اوتسايدر لا هو لا داك الديس. انا عطيتكم جوج نويمرات من عندي عاوتاني لي تقدروا تلعبوا بهم في لاباز. بالنسبه اللي كيتسنى نعطيوه شي حاجه لا 13 ديس وكيسمع الفيديو ما يخرجش يخرج ما واخد والو زعما. Et on continue avec le numéro 14, c'est Cheka Di Jodi. Donc l'entraîneur Laurent, le driver Laurent, 5e, 2e, 8e. بالنسبة ليا هادشي كدي جودي راه عودة صراحة مليحة ومزيانة. 2700 مع الموني فيكين رابح هداك الديابل. دونك كتبقى من لالين ديال الديابلو 10 و 13 وغنعطيها لكم كطوكار وطروازيام عاود ديال لاباز. بالنسبة اللي سمع الفيديو بصحتو 3 نويمرات د لاباز
ويزيد من هادوك اللي عطيتو. الا عنده شي حاجه انا قتلتها يزيدها. دونك 3 د لاباز زيدو نميره تقدروا ديروا كاع اكس توتال. Et on continue avec le numéro 15, c'est Bleu de Guerre. Donc, l'entraîneur Jean-Michel Bazir, le driver Congrès Garde. كاين على روندمون ديال 25 متر غدا من نشوف عفوا ما كايناش لا روندمون كاينها هاد الكنز بوحدو لي مروندي 25 متر. دونك كاتريام سانكيام تروازيام في لا ميزيك ديالو كتبقى رابحة سيسيرونوا راه عندها حقها غدا في الكورسة. دونك هو مروندي الفيوليتو جيت ومروندي الجيريموم والدريمر او ديما كيروندي لهادوك العودان ديال بازير. ولكن غدا علاش مديوش بازير؟ هنا فين كتبقى علامة استفهام ودايو هاد الجوكي اللي هو براني وما مدافارش. يمكن غدا جاي يطلق رجلو مالغري جاي يطلق رجلو. غناخدو لكم في اتونسيون هاد لو نيميرو 15 ولكن راه ما يخلعناش بزاف. كنكونوا سالينا الكينتي ديالنا عطيناكم 3 د نوامر د لاباز. اللي سمع الفيديو ما يبخلش علينا بلي لايك وما يفرشهاش في لي كومونتير باش اللي كيسمعوا الفيديو هما اللي يقدروا يستافدوا من هاد لاباز. ان شاء الله غيكون خير في دوك 3 د نوامرات اللي عطيتكم. يعني يقدروا يجيو جوج في الجيم اللي واحد 5 ايام هكا ولا 4 ايام. وراه اللي سمع الفيديو مزيان غيقدر يزيد معاهم واحد النميره راه تقريبا تفرشات كتمشي مع ال14 مع ال15 عفوا. دونك ما تنساوش لي لايك الفيديو ابونيفو والله يعاونكم الاخوان. كنتمنى كلشي يقدر يتخلص معنا. كان معكم جروب اونلي كينتي وبسلامه عليكم.